السلام عليكم ورحمة الله. يوم جديد و vlog جديد في السناب. وصلتني هدية من حط اسمه؟ لا. ما هو حاط اسمه، كاتب لي رسالة قريتها قبل وبس انه تفاجأت انه حاط رقم جواله، فرجعت احذف السنابة. الزبدة انه باقي ما كشفناها. وش هذه توقعاتك؟ وكاتب في الهدية انه لي وللشباب، صح؟ الله. طيب وش هذه؟ ايش هذا؟ كيف؟ منه خلاص فكيت، فك فك من تحت. لا، هي ثنتين، شوف. الجرح. ما عليك، سلامتك سلامتك سلامتك. ما شاء الله تبارك الله. طاقة جاتي. الله يعطيك العافية. نبغى نشتري معمول قبل ما نرجع السعودية. إن شاء الله. نفس حق هاشم باختصار، ابغى اشتري منه بكمية كبيرة مرة. عندهم معمول تمر مرة حلو، وهذا بعد حلويات صح؟ كلها حلويات. اتوقع انها كلها حلويات صح؟ والله إن ما خاب ظني انه بعد حلايب. تصدق لو ما فكيناها. والله عشان oh my God، لا هذه يعني هذه تتقفل، هذه تتقفل. هذه لي. هذه. وهذه لك، هو قال الى كل الشباب. حبيبي حبيبي. الله يعطيك. نتشارك في كل شيء في الحياة. اسمع، نرجع نقفلها عشان ايش؟ نخليها على قهوة في السعودية. اي والله بخليها انا على قهوة. طبعا رحلتنا ان شاء الله بكرة الساعة 10 في الليل بإذن اللي ما تنام عينه. رحلتنا من الأردن إلى Saudi Arabia. باذن الله. ونرجع الهدية هذه عشان ايش؟ ناكلها في السعودية هناك. نقفل على نفسي أنا وأنت في الباب. الله. لا أيمن ولا أبو عزة ولا أحد ولا هاشم.